السلام عليكم. اليوم غادي نديكم معايا في اول محاوله ديالي للصيد. درت مع واحد الصديق غادي يمشي يعلمني الصيد. جيت نشوف شنو عندي في الدار. هادو هما القصبات اللي عندي في الدار، عندي جوج صغار وحده كبيره. هاد الصغار هادو ما غيليقوش ليا، حيت هادو تيليقوا غير للطعام الاصطناعي وانا باقي ما تعلمت. غناخد معايا هاد القصبه اللي هي كبيره، هي اللي بانت ليا، فيها 3 متر ونص. المهم القصبه ديالي اللي غندي معايا هي هادي، كما تشاهدوا معايا هي مجموعه وحاطها على هذا الشكل هذا كما تشوف، وغنديرها في هاد الشكاره هادي باش تجيني سهله في الهزه. غادي نمشي نوجد المستلزمات الاخرى اللي غادي نحتاجها في الصيد. يلا معايا. ودابا من بعد ما وجدت الصناره ديالي والبينو ديالها اللي ها هو، عزلت هذا السبيب. دابا جبت هاد المعدات، ما عرفتش شنو غندي فيهم، انا اول تجربه ديالي وما عرفتش هاد الطعم الاصطناعي. ما قال لي الصديق، ما سولته، قال لي ما غيليقش ليا. الطعم الاصطناعي تيبغي الصناره صغيره وتيبغي استراتيجيه اخرى. انا جيت لقيت هادشي عندي هنايا، ما عرفتش، هي خصني الطعم حي. غنشوف شي صنارات هنايا اللي غندي، وشي تقالات، شي معدات، شي حاجه اخرى. نشوف هاد التقالات هادو غادي ينفعوني اليوم. وهاد البواطة هادي اخرى، هادي اللي غندي معايا. درت فيها هذا السبيب، تسمى السبيب ديال التلقيمه. الصنارات اللي غنحتاج، صنارات ما هادو. هادو هنايا فيهم هادو التقالات الصغار، الاشكال الانواع تتخرجهم تديرهم هادو التقالات الصغار. وهذا هادي التلقيمه، هادي التلقيمه بشكل اخر تنلقم بها. التلقيمه تاعي اللي تنديرهم هنا. وهادو العوامات، تسموا عوامات، غادي نديرهم هنايا. وغندي معايا واحد جوج طعم اصطناعيين غنديهم هكاك، عندهم سكر وصافي، ما غنخدموش بهم، غادي نديرو الاخر. هادو صنارات واجدين، هادو واجدين للصيد، فيهم العوامات وفيهم السبيب، فيهم الصنارة، فيهم كلشي. وجدتهم وحطيتهم هنايا، روليتهم باش نجيو نركب. هذا مكان هادشي اللي غادي ندي يمكن صافي. شوف شي حاجة غنزيدها هنايا. هادي تا هي نسيتها، غندي معايا هذا الضو باش لا ضامن الحال. تنديرها في راس الصنارة، تبقى تبان لي الصنارة إلا تحرك الضو فيها، عارف راه تشد الحوت صافي. هادشي اللي غادي ندي يمكن. يلا معايا باش نصيد. ودابا انا غادي نمشي نشد مركوب باش نمشي للبحر ونصيد. فضلت انني ناخد الترام حيت تعطلت، والصديق ديالي راه هو سبقني، وغادي فضلت انني ناخد الترام باش نوصل دغيا. غادي للبحر ديال سلا. يلا خليكم معايا. وانا دابا وصلت، وغادي نتمشى باش نوصل للبلاصه اللي فيها الصديق ديالي، اللي هي بلاصه بعيده، البلاصه اللي تيصيد فيها. لقيت الجو زويون، ولقيت بزاف ديال الناس يصيدوا، ولقيت الدنيا عامره، يعني كانت الامور رائعه. انا تتمشى بوحدي، كما تلاحظوا معايا راهي مورايا فندق اللي عتبلا جديد سلا. ايوا انا غادي بوحدي باش نوصل عند الصديق ديالي اللي غيعلمني الصيد. انا دابا قربت، اول تيبان ليا من البعيد، راه هو اللي تيبان ليا. غادي نتمشى، راه هو الصديق ديالي اللي غيعلمني الصيد، راه راه بدا، راه هو غيعلمني اللعبه جديده ديال الصيد. واي حاجه غيعلمها ليا راه غادي تشوفها معايا في الفيديو. انا قربت عنده، يلا خليكم معايا.
غنشدو شي حوت لا والو. نديرو على مولانا الانسان يدير. الطعم الصناعي. خصنا نجيبو ديال الطعم الصناعي. تلاحظوا معنا الاخ حرايفي في هادشي هذا، ولا غيعلم لي الصيد، هو دابا تيعقد صافي. اول تجربه لي انا في الصيد. هاد السبيب الصغيور اللي تسميوه شنو تسميوه؟ هادي الترقيعه. الناس الحريفين راه غيعرفوها، ولاش الجداد تسمى الترقيعه. الحصه الاولى عندي هنا في الصيد، ان شاء الله نصيدوا شي حاجه ان شاء الله. تكون شي حاصله. البحر اليوم زواون، الجو هو هذاك مناسب. الناس كاين اللي تتبحر، جا على برد الهوا. دابا هاد السبيب تنديرو في الصنارات تيكون رقيق على السبيب الاصلي، تيدير غير في الصناره بوحدو، تيتسمى ديال القيمه. باش لا شدات لك فشي حاجه، شدات لك ما باش تجر تتقطع هذاك، تمشي لك غير تمشي غير داك السبيب ديال القيمه او الترقيعه. ندوزو للطعم. الطعم هادي تتسمى الدودة، بوخو تسمى البوخو. بوخو مصطلحات انا عندي قديمه انايا والله كاين الدودة بوحدها. هذا البوخو. اييه هي عمليه صافي داكشي بتدقيق. هي عمليه انتهت. درنا الطعم ديالنا، كاينه التقاله. ايوا حنا شادين القصبه. دابا حاصله باقا ما شدينا والو. الناس تعوم.
لاطيل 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 تيتشد ثلاثة وحسن. والكسبوت هو البحر، الغروب دابا. وهنايا بدلنا المكان ديالنا حيت هي كانت الحصيلة صفر. والشخص اللي تشوف معنا راه هو تيصيد الروطال، داير غير قصبة وداير فيها حربة في المقدمة ديالها وتيصيد الروطال. وانا بالجنبات ديالنا الصيادة جينا حتى حنايا حداهم زعما باش نصيدو حتى حنا تكون عندنا شي حصيلة. هاد البلاصة اللي كنا فيها ما صيدنا والو، وتكون شي حصيلة في هاد المكان اللي جينا ليه. وحنا سالينا سالينا، كانت الحصيلة صفر صفر، حصيلة صفر. وما صيدت والو في اول تجربة ديالي في الصيد، لا انا على الصديق ديالي، ولكن الحمد لله تعلمت بزاف ديال الحوايج نقدر نجيب مرة اخرى عيب بوحدي. المهم هنا تيسالي الفيديو ديالنا، ما تبخلوش عليا بلي لايك وتسجلوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد ديالي. هنا الصديق ديالي غادي يدير اخر محاولة ديالو باش يصيد. انا جاني البرد، جمعت كل شيء، كاين البرد وطاح الليل. يلا بسلامة عليكم. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.